السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. اليوم بديت معكم فيديو من الصباح من بعد ما صيفطت الوليدات المدرسه. جلست هنايا غير بوحدي، صايب لي قهوة وجلست شوية نتفرج غير بوحدي. من بعد غنمشي باش نشارك معكم واحد الحالة اللي رائع رائع بزاف. من اول مرة شوفت كيفاش خرج ليا، صراحة غزال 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 وكيشهي. طريقه ساهله البنات، انا غادي نشارك معكم طريقه كيفاش، مكونات بساط. شوفوا البنات الحالة كيفاش جا. درت عليه هنا نسلي، كما عارفيني راه انا كنحماق، وكلنا صراحة مالين الدار كيحماقوا على شي حاجة فيها نسلي والقرفه والكيري. هادو محشيين بالكيري من الداخل. شوفوا كيفاش كيجيو. يمكن لكم تزينوهم من الفوق باللوز، انا ما كانش عندي صراحة، درتهم غير بحال هكا ولا بال pistache مطحون، تا هو كيجيو غزالين. دابا نوريكم الطريقة كيفاش وجدتهم. طريقه سهلة، انا من اول مرة شوفوا كيفاش جاوني. انا غنعمرهم غير بالكيري. انا كنت كنصور بيد وحده وكنت خدامه غير بيد وحده. كما شفتوا مع ديك العجينة la pâte feuilletée اللي كيعرف يصايبها، انا عندي هنا كنشريها كما كنقول لكم دائما. كنقسمها على 4 بحال هكا، وكندير فيها غير الكيريه، كنقطع على 6، كندير غير morceau صغيور وكنعمرهم من الداخل. كنهضر معكم بشوية البنات، راه ولدي ناعس حدايا، داكشي علاش ما بغيتش نفيقو. غادي نشارك معكم هذا الفيديو، بديتو معكم من الصباح. غادي نخرجوا فيه شحال من حاجة وحاجه، صورت لكم غير شوية شوية. كما شفتوا معايا غادي نعمرهم بالكيري بحال هكاك وغنديرهم كويرات. عرفتوا البنات هاد الحالة هادي والله تطارت تكلات، ما بقاتش من الحبة. دابا راه صايبتها انا في الصباح، ودابا راني كنسجل لكم الصوت في الليل. عرفتي جات لذيذة ما تشبعوش منها، غير جربوها غادي تعجبكم، وطريقه سهلة سهلة. حتى بالنسبة للبنات اللي كيبغيو يصايبوا بلاطو كيديروا فيه الحلوة، يقدروا يديروها فيه فدوك الكويغطات اللي كيديروا فيهم الحلوة، يعني غيجيو منظر رائع. انا درت لهداك الشيء عشوائي، درت في طبسيل ولحت عليه، درت فوق من نيسلي وحطيتها، كاين لا تزيين لا والو، هيك غادا تكال. مازال كنرجع عندك الضيافة داكشي راك خاصك تزينيها. كما شفتوا معايا طريقه راه ساهله البنات، كما شفتوا معايا. دابا من بعد ما ساليت هذوك الكويرات كاملين، غندير هنايا عندي الحليب وعندي ديك العجينة ديال الكنافه، غنغطسها في الحليب وغنمرمدها في داك العجينة الكنافه حتى هي قطعتها. ديك العجينة الكنافه راه فين ما مشيتي كتلقايها، راه ولات موجودة في الماء، في اي بلاصة، في اي بلاصة ولات موجودة. كما شفتوا معايا كنديرها في الحليب وكنمرمدها في داك العجينة الكنافه وكنحطها في الصينية اللي غتدخل الفران. طريقه سهلة، ولا عجبكم البنات الفيديو اكيد غيعجبكم الفيديو، حيت فيديو صراحة متنوع. متنساونيش من like واشتراك في القناة، دعموا اختكم. بعد ما ساليتها دخلت الفران، تحمرات من التحت هو الاول، عاد شعلت عليها من الفوق، وردوا البال معاها في الفران باش ما تحرقش، حيت هذيك العجينة ديال الكنافه بالزربه انا راه ما دهنتها لا بالزبده لا حتى شي حاجة. وصايبت واحد الحالة اخرى عاوتاني بالعجينه، هاد العجينة راه ما شاركتش معكم، كانت مزروبه داك النهار وما شاركتش، نعاود نشاركها معكم مرة اخرى. دابا ملي صاوبت هاد الحالة هادي مشيت باش نفطر، نجلس شوية. كان ديك الساعة ولدي باقي، انا حيت كنفيق بكري باش كنصيفط الوليدات للمدرسة. صوبت الحالة وجيت صوبت لي انا السندويشات، درت فيهم الطون. كويس اتاي، وجيت باش نشارك معكم واحد الهدايا اللي جوني. شكون اللي بحالي كيفرح ملي كيجيو الهدايا؟ دوك الشميعات وهذاك الكريمات وهاد العطر، قولي كلشي كيفرح بالهدايا. راه واخا تجيك غير شي حاجة وديك الوريضه الحمراء، واخا تجيك غير حاجة بسيطة بسيطة بسيطه، راه كلشي كيفرح بالهدايا صراحه، ماشي غير انا، كلشي. ومن بعد غادا نخرجوا. دابا هنايا شاركت معكم هادشي ومشيت لبست وليدي، وغادا نمشيو نخرجوا ندوهم حديقة الحيوانات الوليدات. صورت لكم غير شوية اللقطات، واخا حديقة الحيوانات ما عجبتنيش بحال ديال المغرب. حديقة الحيوانات ديال المغرب صراحة زوينة، الحيوانات ديالنا زوينين. دابا دوك اللي في الغربة راه غيحسوا كلشي في المغرب زوين. ومن بعد غنمشيو باش راكم عارفين الوليدات كيبغيو بيتزا، تقولي ما شغلتي تاكلي يقول لك بغينا بيتزا. المهم ديناهم خدينا لهم بيتزا داكشي اللي بغاو، تغدينا. سالينا الغدا ديالنا، كنا مشينا خرجنا، مشينا تقديت شي لعيبات كانوا خاصني، شي حاجة خفيفة. دابا نشارك معكم في الاخر، غنشارك معكم هادشي اللي خديت، اشياء بسيطة، داكشي ديال السقاطه ديال الدراري. المهم هاد السوبر ماركت هذا يلاه فتح عندنا هنايا، باقي في داكشي زوين صراحة، في منتوجات المانية، عندهم داكشي ديال المخبوزات صراحة زوين، عجبني هذاك الخبز الالماني. هنايا حنا راجعين للدار، كنت كنهضر لكم على داك الخبز الالماني، صورت لكم في واحد الفيديو راه فيه درت لكم واحد الساندويشات به داك الخبز صراحة زوين زوين بزاف. وهنا حنا غادي نصور لكم شوية الطريق، حنا راجعين للدار. انا كنصور لكم راني عيانه عيانه، عيت صراحة من الصباح، واكثر ملي كتجي وعاد جيتي مقديت حاجة خصك تقاديها. المهم هاد التقديه اللي خديت داكشي بسيط، اكثرية فيها داكشي ديال السقاطه. خديت هاد الكيكه اللي ولات عندي ادمان، وليت دائما كنمشي نشريها، مبقيتش كنصاوب كيكة في الدار بزاف صراحة، وليت ديما كنمشي نشريها. شريت هذيك ديال الشكلاط، وشريت هذيك كيكة باللوز صراحة كتحمق، هيدا الشكلاطيه بقات عندي سيمانه في الثلاجة، كلينا هذيك الاخرى وبقات عندي هذيك وما طرا لها حتى شي حاجة. المهم خديت هنايا هاد الجبن اللي لذيذ، الجبن بالكمون. انا خديت الزيتون، خديت الزبدة، خديت ستور ديال الدجاج، وهنايا الخبز ديال الوليدات. هنا هاد شيبس ديال الكاتشب حتى هي كيبغيوها، مارشميلو، هاد الحلويات الجيلي كلشي كيحماق عليها. ومن بعد تعشينا، كنا طلبنا العشاء من برا. وصلنا نهاية الفيديو البنات، راني شنو نقول لكم، فيا النعاس وعيانه من هذا النهار. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، ما تنسونيش من لايك واشتراك.